بنرجع تنتابع حلقتنا مع ضيفتنا باسكال مشعلاني. باسكال اليوم هي مقررة تعمل الجاتو، والله يعني بكل ما عندها ولا مشكلة كان ابدا. انا هي بتعملنا الجاتو. إيه؟ لانه انا ما بعرف شيء بالطبخ. okay سلطة كلنا بنعمل سلطة، بس جاتو صار لي شهرين ثلاثة كثير، اول شيء احترق، لا احترق ونزل ونفخ وطلع. يا ماما ليه نفخ كثير اليوم؟ لا لو وصلت لمرحلة مش زبط كثير جاتو معي. okay. وكثير طيب الجاتو تبعي. طيب okay وصحي كمان. نشوف هلا نشوف شوف انا وياك رح نعمل بدنا نساعدك. اول شيء اكيد بيض. كم بيضة؟ أربعة. ايام ثلاث ايام أربعة، اليوم خليهم أربعة تكون كريمة. انا بهالوقت رح ابرش الحامض. okay انا بدي اجيب صحن نحط فيه. مين علمك اياها؟ امك علمك ال recette؟ ايه ايه مامي علمتني. كم مرة صرتي عاملة يعني جاتو؟ شي شهرين ثلاثة، 30 مرة. عن جد؟ ايه بس أول 10 للكب وآخر 20 للأكل. بس هيدا جاتو عادي يعني. لا كثير هين، ما بياخذ 10 دقايق. دخلك ليه ما عم بينزلوا هون؟ يعني شو بدك تشيل ال أقول لك عملتها مطرح الغلط؟ لا أنا شوف هلا حلوة ريحة الحامض. ايه كثير حلوة. شوفي ريحة، شوفي ريحة البيض والزرع. لا مش هيك قلت لك اعملي. طيب من بعد هال10 مرات يلي عملتيهم مش الحال؟ لا كثير طيب. اسألي مين ما بدك، في ناس موجودين اكلوا الجاتو هون اللي كثير طيب. شو؟ طب اعتبر بس مش عم ينزل شيء لك. بلا بلا بالملعقة، فوتيها الملعقة من قلبها لجوا. إيه بعدين شو الصحن الصغير هيدا حجمه؟ بدك اكثر من هيك؟ ما بدنا مرمر كمان. لا ما انا بعمل ليمون وبعمل حامض مع بعض بدهم. ايه اعملي قد ما بدك. قد ايه بنحط سكر؟ سكر كبايه. okay لكن أربع. أول شيء بدنا نبلش نطرف البيض بهالوقت قبل ما بس لا البيض مع السكر أنا بحطه لحتى يذوب السكر. أنا بعمل البيض على 5 دقايق وبرجع السكر. تكرم عينك. ايه إذا بدك الجاتو تبعي. ايه ايه okay الجاتو تبعك. ايه ايه تيطلع مزبوط. بس هيدي قشرتكم مش عجبتني أنا. طيب بتعرفي شو؟ فيك تقشر بإيدك تعمليهم. بلكي هون أزبط. هيك هون أزبط. ça va يا مامي. ها؟ اكيد نكون مغسلين الليمون وهيك. ايه ايه كل شيء مغسل ولا بيقولوا انه نحن professionnel يعني مش حيلا. 5 دقايق زبطت، هي زبطت هالميله. okay وهلا الحامض صوتوا المشاهدين اكيد. يا باسكال منك هايلة. ايوه هلا بالجاتو ملوخية لازم اتعلمها. ملوخية بحبها كثير، وهلا عم بلش بدي اتعلم الجاتو على تفاح، الجاتو على شوكولا. ايه كثير انا بعلمك ولا بعطيك ال recette. وبيكون كمان قلب جوز وهيك. مزبوط وعلى جزر. اربع تفاحات ايه وعلى جزر كمان. okay هودي مشي حالهم. هدول خلصوا. ايه هلا حطي لها ليمون لانه نحن عم نعمله بالليمون. ايه اكيد هيدا كيك على ليمون. ايه okay حطيهم دغري قبل السكر؟ لا السكر بس هو انه لانه ضيعت طعم. لا السكر قبل. حطيت السكر؟ حطيت vanille اول شيء. يلا حطي. حطيتي vanille؟ نتفه بس مع البيض. ما انا بحط الحامض معه كنت. okay مش بس ال vanille. okay شوي يعني رح يطلع قد سلطة. طيب انا رح احط حضر الطحين. فينا نحطه هون ما بيأثر، بيعطوا ريحه. هلا بتحطي شوية liqueur، انت عارفه. ايه طيب هلا ما عندنا، هلا ما عندكم liqueur، ماشي الحال. okay بدي احط قد ايه بتحطي طحين؟ كبايتين، وبحط 2 baking powder، وحطيت انت vanille. ملعقتين صغار baking powder. هيدا ال baking powder. ايه وال vanille انت حطيت شوي. نقطة بس مشان الزنخة يعني مش أكثر. مزبوط، هي للزنخة صح. انت شو أشطر شيء بتطبخيه بالبيت؟ أنا هلا بدي أسألك شو بتسألي؟ عم تعملي عم تسألي. لا أنا شو شو عزمتيني شو بدي آكل عندك؟ شو أطيب شيء عم كل شيء شو أطيب شيء؟ طيب شادي شو أطيب شيء بتعملي؟ شو أطيب شيء بعمل؟ كل شيء ستروغانوف. صعبين. شادي عم يعطيكي رقم دليفري. ولا شيء. لا بالعكس عندي اولاد انا اكيد بدي اطبخ. اكيد. ليك انا عرمتها لانه خفت الكبايه تكون صغيرة صغيرة. هلا انا في ايام بعملهم بالمنخل حتى. ايه مزبوط. ايه لا لحتى تكون كثير كثير ناعمة. مزبوط. بنحط اول وحده. يلا حطي. يا مامي. تخفقيها كمان بالخفاقه؟ اكيد. ولا بايدك؟ لانه هون بتصير طحين. لا، بتصير اذا بدك بنحط ايه ما كثير، اذا بدك اعمليها ضربه صغيرة، بلا لازم ضربه صغيرة. ضربه على الماشي يلا. ايه وليمون، ليمون قبل لما يعمل معك. انا صرت ما شاء الله. يلا. طيب حطي لنا ليمون بهالوقت. بدنا كبايه فاضية، لان او بحطهم كلهم هون كبايه هودي. هدول كبايه كريستينا؟ خلص اكثر شوي حتى مين رح ياكلوا هذا الجاتو هلا؟ نحن ولو على شكل cœur بدنا نعمله. okay يلا هلا بعد شرفك. انا شايفه يمكن بدها، اسمعنا نشوف هلا. خلص بزيادة ما بدها كثير بقى. يا عمي هذا جاتوتي يا عمي، روح خليك. baking powder هاو. okay وحده بس انا حطيهم كلهم، حطيهم كلهم. ايه يعني فوق دخيلك. طيب يلا يلا okay. شو بعد؟ زيت. ايه زيت، بس عم شوفهم عم رخوين. لا لك عم شوف انا بعمل مش بهي بال بالجات كلها سوا بتعمل لوحدها. ايه وبكون طاحنة الطحين مع ال baking powder كلهم، بس شكلها رخوه بعده. ما تكتري لكن كثير زيت. ايه بفتكر كترنا ليمون كثير. هو بتكون دهن هيدا زيت. يلا بنعملها هلا، بنحط نتفة زيت بندهنها بالكلينكس. شكلهم سميك بفتكر انا. ايه رشقه كثير انا. وليكي لونه شو طالع حلو على الطهارة. ايه هيدا على الليمون لانه. ايه okay شو بدك هلا تعملي؟ لا بدي اشوف اذا بعد بدهم طحينه بدهم او ليك. انتوا جيبوا لك الهين الجاط ولا شو؟ عندي الجاط بالبيت وكل شيء. ليه ما جبتي؟ طيب والله ما عارفه انا منيح انتوا ما بده. لا ما بقى بده ترخيه، ما بده، خليه وهيك شوية زيت صحة اكثر يعني. حطي نتفه هون، بس بدك ترجع تعملي ضربه هلا، بدك تعملي له ضربه ساعتها وما ندهن هديك صح؟ لا ما رح اضربه ضربه، رح اعمله بالملعقه. كمان كمان، بس هذا الزيت السميك تبعكم ليش دخلك؟ زيتكم هيدا؟ ايه زيتنا هيدا شو هلا هيدا.